طبعا اليوم رجعنا مع المحاضرة الجديدة مع إنشاء الجمهور على الفيسبوك حتى نعمل ترويج للمنشور اللي بنعمله أو المنتج. طبعا هذا من قسم الدراسة اللي بدرسها. طبعا يعني هنا إبراهيم قاعد على باله وهناك أحمد قاعدين. طبعا يا جماعة الخير قاعدين وندرس، كل واحد مهتم في الجوال اللي هو قاعد عليه إلا أنا بدرس. طبعا يا جماعة الخير ورغم كل شيء بدنا ندرس. لا تيأسوا، الحب لكم ولا تنسوا تحطوا لايك واشتراك. سلام.